يمه فديته، يمه غير زوجوني معذب من الحب. حبيبي رصوف، كافي لعب، عوف الموبايل، خلينا نقرا يلا. دقة خلينا نكمل. جيب بابا جيب، شو تكمل جيب. هاي جاوب على ترى فارس، شو قصدك على ترى فارس؟ لك بابا تضيع مستقبلك. لك عبود احبها، دشمول عذبني. احكي لي الدشموات ما يعذبك. مطار معود. مال تارة. زين تعال قول لي شنو معنى الدشبول؟ نار امي ما تعرف يعني ذني. لك والله العظيم بصراحة أول مرة أسمع هاي سويتها مال الدشبول، عمي جديدة على السالفة يعني بصراحة. انا عجبك. صار مين وين خذك الواهس؟ لك بابا تدري بزمنك شنو؟ بزمنك كنت ابشي على الدعوة ولا خسرت؟ انتو شنو جيتوا ما ادري. عوف ترى فارس كافي، خلينا نقرا. يلا حبيبي، اول درس عندنا عربي زين؟ اول درس عندنا شنو؟ إيه. دار ودور. إيه. سهلة هاي دار ودور. إيه، خوش إيه. سهلة مو؟ قل لي شنو معناه الدار وشنو معناه الدور؟ الدار يعني الوطن، الدور يعني جار. يا أخو. الله عليك، الله عليك يا مصطفى الرسام. لك حبيبي تجاوبني على القراءة، ما تقول لي يا ابوي يخبرني. عوف القراءة تولي، ذبيناها بالزبالة. خوش؟ نيجي نقرا رياضيات، سهل الرياضيات سهل، ها؟ راح اعطيك اسهل شيء بالرياضيات. خوش متفقين؟ بس فتح عقلك وياي، ركز زين. إيه. ركزت؟ حط لك 1 زائد 1 ايش قد؟ افكر 11. لك شلون 11؟ شلون 11؟ هاي 1 بصفة 1 ايش قد؟ 111. عايش لطني. لك هاي 1 منين جبته؟ ربي ليش هيك يا ربي؟ لا مخليني قاتل ويا 11 ولا قرية الاثول. سؤال، انت عين ما طلعت هيك اثول على اليمن؟ مثلك. مثلي. احترم نفسك يا ولد، احترم نفسك يا اخوك الكبير، شنو مثلك؟ شنو هالتربية انتو؟ شلون جيل؟ لك انا بعمرك غير من كنت بالمدرسة، المدرسة كلها، المدرسة كلها تشهد على ذكائي، يعني كيف ما كنت ذكي. اهو حمد. مصطفى حبيبي. راح اسوي بيا جلطة والله، اخر مرة اسألك، ركز زين، خلي عقلك وياي. عوف ترى فارس، طلعها من بالك، هاي طلعها من بالك. 1، هاي 1، هاي 1. نضيف لها 1 ايش قد يصير؟ خل افكر. يعني يفكر. لك ابو سيدك شمطلك معادلة كيميائية، اي 1 زائد 1 ايش قد؟ 2. يا صلاة محمد، لك عرف. شنو؟ تزمان شنو؟ شنو اخلاق الزفت مالتك؟ بربك اخوك لو ملايين انا. استلم كيت بحمر فيها مجال مو هاي مو زين خضر، ما عندي مثلي. ما عندك؟ يلا نعمة من مو زين الله. خضر. نعمة من الله. إيه. خل اقوم منك تفسدني، انت مو جاهل بمصيبة. إيه. ما اقدر اروح. ايش ترى عذبتيني؟ الجور يعني رجال. لك يا جور، الدور يعني الجار. الجار يعني الجار. لك بابا، الدور يعني الجار، فهمت؟ الدور يعني الجار. إيه. الجور يعني رجال. هم قال. رجال، رجال. لك بابا الدور يعني الجار.